سلام سلام وسلام. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معي اليوم في اول فيديو من سلسله جديده عندي في القناه. انا عارفه انني ما كنحطش الحلقات الاخرين، كنبدا غير السلسله حقاش كنشوف شنو هي السلسله اللي غتفاعلوا معها اكثر. وطبعا جايين حلقات جديده من السلسلات اللي كانوا قبل، غير مازال بغيت حتى نقادهم مزيان عاد باش نحطهم لكم، ونقاد الفكره مزيان عاد باش نحطهم لكم. المهم السلسله ديال اليوم هي خمسه من، مثلا خمسه من روايات، خمسه من كتب، خمسه من مسلسلات، خمسه من، المهم بحال هكا. غادي تكون هاد السلسله كتضم بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نستمتعوا حنا كنديروهم اولا كنستافدوا منهم شي حوايج. المهم هاد السلسله غادي تكون زوينه باذن الله وغادي تنال اعجابكم. داكشي علاش الا كنتي اول مره غادي تشوفني ما تنساش انك تضغط على ابوني وتضغط على زر الجرس باش يوصلك كل جديد وباش تولي احد افراد عائلتي الكبيره، وتسنى حلقات جديده اللي غادي يكونوا في هاد السلسله. الفيديو ديال اليوم شنو غادي يكون؟ الفيديو ديال اليوم غادي يكون خمسه من روايات عربيه. هاد الروايات العربيه غادي يكونوا مشوقين وزوينين وغادي يعجبكم بكل تاكيد. وايضا اذا قريتوا ولو غير وحده منهم غادي تشوقكم، غادي تساعدكم بانكم تبقاو تقراو في اللغه العربيه، لانهم روايات رائعين بزاف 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 بزاف. المهم باش ما نطولش عليكم لانني بالي راه طولت عليكم المقدمه، يلا نبداو وتعرفوا على شنو هي اول روايه اللي غادي نهضر عليها. الروايه الاولى هي في ديسمبر تنتهي كل الاحلام. هاد الروايه اللي الكاتبه ديالها خرجات على المعتاد، يعني هاد الروايه ما كتبتهاش بنفس الطريقه اللي مالفه كتكتب بها روايات ديالها، وهادشي اللي خلى هاد الروايه تلقى نجاح كبير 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 بزاف على باقي الروايات ديال هاد الكاتبه. كما ان هاد الكاتبه يعني هضرات على واحد شاب اللي كان يعني كيدير داكشي اللي بغا وكل شيء، ولكن انا اللي عجبني كثر في هذه الروايه هما واحد جوج ديال النقاط واللي غادي نقولهم لكم لانهم هما اللي يقدروا يشجعوكم باش تقراو هذه الروايه. اول حاجه لانها هي انها عالجات مجموعه من المشاكل، ومن بينهم واحد المشكل اللي كنعانيو منه في المجتمع العربي بزاف، واللي هو هجرة الشباب. كما ان حاجه اخرى اللي ما نكذبش عليكم هي الحاجه اللي خلاتني هاد الروايه تعجبني بزاف، تحمقني هاد الروايه بزاف، واللي هي ما بيناتش المراه كانها ضعيفه، لان دائما ما كنشوفوا في الروايات كيبينوا المراه ضعيفه ودائما ما كتحتاج مثلا الراجل في حياتها. فهذه الرواية كانت غير، هذه الرواية بينات على أن المرأة بشخصية قوية، بأنها قادرة تكون ذاتها بذاتها. يعني هذه الرواية عجبني أكثر حاجة زعما عجبتني فيها هي الصورة اللي عطاتها للمرأة، أنها ماشي دائما كنحتاج الرجل في حياتنا باش نكونوا قويات. الرواية الثانية هي الرواية اللي دائما ما كنقول لكم اقراها رواية أنتلي. هذه رواية أنتلي أحبها لذلك أتحدث عنها كثيرا. ما كرهت أن أي واحد نتلاقى معاه نبقى نقول ليه حابة أقرأ ذاك الرواية راه زوينة لأن حقا تلك الرواية رائعة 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 رائعة. أسلوب الكاتبة كان رائعا في تلك الرواية، ودائما ما كنقراها، يعني قريتها المره الاولى كنخلي واحد الفتره قصيره وكنعاود نقراها، كنعاود نخلي واحد الفتره قصيره وكنعاود نقراها بكثره ما اعجبت بتلك الروايه. هذه الروايه بالنسبه للناس اللي عمرهم ما سمعوني كنهضر عليها، روايه تتحدث عن فتاه صغيره يتيمه اسم ديالها رغد. هذه الفتاه لانها يتيمه الابوين يعني الام والاب، لذلك انتقلت للعيش مع عمها. العم ديالها كان عنده ثلاثه ديال الاطفال، وهو من بين هاد ثلاثه ديال الاطفال جوج ديال الدراري وبنت، من بينهم كان عنده واحد الولد اللي سميتو وليد، وكان هو اكبرهم يعني هو الكبير في ولاده. فوليد هو البطل ديال هذه الروايه برفقه رغد، وهو هذه الروايه نقدروا نقولوا انها رومانسيه. كما انها الكاتبه ديال هذه الروايه
نقدروا شنو كنسميوها زعما، خلاتنا اننا نشوفوا واحد الايام ديال الحرب، كيفاش كان واحد الحرب موراها الامان، موراها حرب، موراها امان، كيفاش كانوا كيعيشوا في ايامات الحرب، كيفاش وليد مني كان في الحبس كيفاش كان كيعيش، القصه ما بين وليد ورغد كيفاش غادي يتجمعوا في الاخر، كيفاش المهم واحد القصه غاية في الروعة، وواحد الرواية غاية في الروعة. كيفاش كتبتها الكاتبة ديالها، واحد الجمال ديال الاسلوب كان زوين. وعرفتي هاد الروايه ما كرهتكمش كاملين تقراوها، للعلم بان هاد الروايه كاينه بي دي اف، وايضا في بلاي ستور والاب ستور، داكشي علاش تقدروا تلقاوها وتقراوها، وان شاء الله حتى نتوما تعجبكم. بالنسبه للناس اللي قارينها قولوها لي لتحت في لي كومونتير، وقولوا لي شنو هي اكثر حاجه عجبتكم في هاد الروايه. انا شخصيا عجبتني كامله وحمقاتني كامله. ثالث روايه حتى هي كنهضر عليها بزاف، وحتى هي كتعجبني بزاف، ولكن صراحه ما عاودتش قريتها. اخر مره قريتها هي اول مره قريتها فيها وصافي، ولكن زعما حتى هي جميله جدا جدا ومشوقه. سطروا ليا لهاد ومشوقه، لانها بصح فيها واحد التشويق غير طبيعي. الروايه ما طويلاش بزاف، روايه قصيره تقدر تكملها في يومين نهار كاع، يعني نهار يومين كاع. روايه زوينه بزاف، كتهضر على هي البطله ديالها هي طالبه، وكانت كتقرا عند واحد الاستاذ. داك الاستاذ غادي يموت، وهي كانت هي داك المتميزه في القسم. فكان كتب ليها واحد الرساله باش تقلب على الطريقه ديال الموت ديالو، لانه كان عارف غادي يموت، اذا الموت ديالو ما كانش طبيعي. فغادي تمشي هي والصديق ديال الاستاذ ديالها باش انهم يبداو يبحثوا على كيفاش مات، شنو طرا، واش مات بصح، واش هذا، يعني غادي يبحثوا في التفاصيل. وكل ما كتقرا كل ما انت كتشوق باش تعرف النهايه وشنو غيطرا في الاخر. وهذا عرفتي، وهذا الروايه قمة في التشويق، وقمة في الجمالية. يعني رواية رائعة، كيف ما قلت لكم رائعة كتحمق ديال بصح. الرواية ما قبل الأخيرة هي رواية الأسود يليق بك. اختار ما نلبسش اليوم الكحل، لبست البلومه، غير المهم تقدر يبان لكم كحل ماشي مشكل. المهم روايه الاسود يليق بك ايضا روايه رومانسيه. كنظن قبل هضرنا على شي روايه رومانسيه، انت اللي هي رومانسيه. المهم روايه رومانسيه، مهم باش نعطيكم فقط نبذه عليها ونخليكم نتوما تكتشفوها. باش ما نحرقش لكم احداث هذه الروايه. روايه تتحدث عن فتاه في العشرينات، هي مغنيه جزائريه مشهوره. هو البطل هو رجل اعمال عنده سلسله من المطاعم. هاد البطل والبطله ما كانوش نهائيا كيعرفوا بعضياتهم ولا ملاقين مع بعضياتهم. فشاءت الاقدار انه واحد المره غادي يكون كيتفرج في التلفازه، وغادي تبان ليه هي في انترفيو، يعني في لقاء صحفي، وهو غادي تعجبو بزاف الجرأة ديالها، طريقة التحدث ديالها وداكشي كامل. المهم باش ما نحرقش لكم بزاف الاحداث ديال هاد الروايه، خليكم تكتشفوها. وايضا جميع الروايات اللي قلتهم كاينين في بلاي ستور، اب ستور ما عرفتش، ولكن بلاي ستور كاينين فيهم، الا روايه مذكرات طالبه. نعم كاينين كاملين في بلاي ستور، وكاينين بي دي اف، الا روايه مذكرات طالبه اللي ما كايناش بي دي اف، كاينه فقط في بلاي ستور. هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم. النهاية مع رواية عالم صوفي. رواية عالم صوفي للمعلومة، أنا ملي كنت كنقلب على 5 ديال الروايات ما لقيتش شي 5 اللي تكون زوينة. وانا كنقلب حقاش روايه عالم صوفي ما قريتهاش من اجل المتعه، انما قريتها لان كان عندنا بحث نقلبوا على شي روايه اللي نقراوها متعلقه بالفلسفه. وانا نقرا روايه عالم صوفي، وانا نقول كتحدث على الفلسفه بواحد الطريقه اللي مشوقه اللي زوينه. انا مثلا واخا ما كنتش كنعرف شنو هي الفلسفه وداكشي، ولكن عجبني انني نقراها، عجبني انني نكتشف مع صوفي داك المراحل اللي دازت منهم. فقلت هي اللي غادي تكون الخامسه. المهم دابا تقدروا تكونت لكم واحد الفكره على روايه عالم صوفي. روايه عالم صوفي ترجمت لعده لغات، وهذا الشيء كيعني انها
ناجحة. رواية عالم صوفي تتحدث عن الفلسفة، هي كتحدث على واحد البنت اللي سميتها صوفي، اللي غتلقى واحد الأسئلة اللي عاونها واحد الفيلسوف. مهم هادشي حقاش غتهضر على حقبات في الفلسفة، غتهضر على بزاف ديال الحوايج في الفلسفة. الناس اللي مهتمين ولا اللي يلاه باغيين انهم يقراو الفلسفة يعرفوا شنو هي الفلسفة، فرواية عالم صوفي احسن رواية تقدر تمشي ليها، باش خصوصا الا كنتي ما باغيش تقرا شي روايه تكون ممله على الفلسفه، فاقرا روايه عالم صوفي. انا شخصيا استمتعت وانا كنقراها، وايضا استفدت بزاف وانا كنقرا روايه عالم صوفي. فحتى نتوما تقدروا تقراوها، كاينه بي دي اف. و صراحه في ابليكاسيون ما قلبتش عليها، ولكن كاينه بي دي اف، انا قريتها غير بي دي اف. روايه جميله جدا، كتعرفك على الفلسفه وعلى بزاف ديال الحوايج في الفلسفه، خصوصا الناس مثلا اللي يلا غيطلعوا ليدعموا الشرك، فكنصحكم انكم تقراو روايه عالم صوفي. ترن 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 ترن. وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا، وهنا غادي نكونوا سالينا. صراحه ما سخيتش بالفيديو ديال اليوم لانه كانوا روايات اللي زوينين بزاف، واللي مكرهتش نعاود لكم عليهم كل وحده فيهم، نبقى غير انا نعاود لكم على قصتها من الاول حتى الاخر. لكن ما بغيتش نحرق لكم الروايات، بغيتكم نتوما تمشيو تقراو، لان ماشي الهدف فقط هو انكم تعرفوا القصه، انما الهدف هو انكم يعني تساعدكم القراءه ديال دوك الروايات، انكم ديفلوبيو في اللغه العربيه ديالكم، انكم مثلا تشوفوا الناس كيفاش لان كل ما قريت انا شخصيا كل ما بدا كيتحسن الاسلوب ديالي في الكتابه، خصوصا باللغه العربيه. ايضا شنو تاني؟ صافي واقيلا. وايضا قلت لكم كناخذوا مفردات كتساعدنا في اللغه العربيه باش نطوروها اكثر، حتى المخيله ديالنا كتوسع اكثر. شنو ثاني؟ كنولفوا على القرايه اكثر، من تما كنقدروا نبداو نقراو كتب اللي يقدروا يعاونونا في حياتنا. المهم تسناو الحلقه الجايه، غادي تكون حتى هي 5 من شي حاجه، باش ما نحرقش لكم انا في بالي شنو غادي ندير. المهم ان شاء الله الحاجه الجايه ما غاديش تكون فقط للاستفاده، غادي تكون حتى للمتعه. المهم تسناوها، ونقول لكم دابا ما تنساوش انكم ديروا ابوني الا كنتو جداد عندي. مرحبا بكم مره اخرى، وايضا ديروا جيم الا عجبكم الفيديو، جو نيم با الا ما عجبكمش الفيديو، وتخليو لي كومونتير زوين تحت. وما تنساش بارطاجي هذا الفيديو مع صحابك اللي باغيين يعرفوا روايات وباغيين يستافدوا ويبداو يقراو باللغه العربيه. ودابا غادي نقول لكم خليتكم على خير، بسلام عليكم، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف.